لما ترى أن ثم الملا يرثني إلا ابنة لي واحدة أفتصدق بثلث مالي قال أفتصدق بصدقه قال الثلث يا ساد والثلث كثير إنك إن تذر ذريتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس قال أحمد بن يونس عن إبراهيم أن تذر ذريتك ولست بنافع نفقة تبتغي بها وجه الله إن أجرك الله بها حتى اللقمة تجعلها في بيت امرأتك. وصيتنا ولك حديث ترشد قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا التخلف ده مقصده چې مړ بشم دلته په مکه کې ها قال جلوس تو وفات کېږي خدا مکه کې نه زمون د مال درست جون بال لاړې درکې ها فتعمل عملا تبتغي بها وتبتغي به وجه الله إلا تتبعي درجة ولقاء ولعلك تخلف حتى يتبع بك أقوام ويزور بك آخرون. اللهم أنزل أصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم لكن الباس سعد بن خولة يرسله رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتوفى لمن توفى أحمد بن يونس أن تذر ورثتك باب كيف النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله مبارك مؤاخاة وكوشابة. وقال عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم بيني وبين سالم الربيع لما قدم المدينة. وقال أبو جحيفة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وعبد الله رضي الله تعالى عنهما. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان محمد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قدم عبد الرحمن بن عوف المدينة فأخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين سالم الربيع الأنصاري فعرض عليه أن يناسبه أهله وماله. فقال عبد الرحمن بارك الله لك في أهلك ومالك دلني على سوق برمح حسين ماقد وصبر. فرآه النبي صلى الله عليه وسلم قال أياد عليه وضر من صبرة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم رحمه يا عبد الرحمن قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجت امرأة من الأنصار قال فما سق فيها قال ود نواة من ذهب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ولا يذكر بالروايات كنوات من ذهب. بخاري کې دی ویلي نوات نو سنوات رښتو نه قدر نو اډو کې د سرو زرو وړي شي وي ها اولم ولا مشاد. وبه باب وبه قال حدثني حامد بن عمر عن بشر بن الفضل قال حدثنا حميد قال حدثنا انس رضي الله تعالى عنه ان عبد الله بن سلام بلغه مقدم النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن سلام راغب رسول الله صلى الله عليه وسلم نے تفوس کړي او یا په کې تقدیر لګاو کنه چې باب اسلام عبد الله بن سلام تاسو پرې کې خبره دا اسلام یا باب اسلام رجل من يهوذا يا باب لقاء النبي باب دعوة النبي صلى الله عليه وسلم اليهوذا مدينة نفس دا ما قویلو چې ترجمه الباب کله پریدي لپاره تعمیم ده پیدا جو ډیر ترجمه الباب یو باسي بل صاحب باب اسلام عبد الله بن سلام به شي کداوي چې باب دعوة النبي صلى الله عليه وسلم اليهوذا او كذا باب لقاء اليهود النبي صلى الله عليه وسلم استعفى خلا المدينة بعده يسأله عن أشياء فقال إني سائلك عن ثلاث لا يعلمهن إلا نبي ما أول وسائل سعد وما أول ضامن يقول وارجع الجنة وما بال الولد ينزع إلى أبيه وإلى أمه. شابهت تطلع أمور قال أخبرني به جبريل غالبا قال ابن سلام لا تأكل اليهود من الملائكة أما أول وسائل سعد فنار ترسلهم من المسيح إلى المغرب وأما أول ضامن تأكلها من الجنة فزيادة كبد الحوت وأما الولد فإذا سبق ما ولد إذا سبق إنزال نوقل شيء إنزال مخيوشي سبق غلبيته وإيمان مع المرأة نزع الولد وإذا سبق ما والمرأة مع الرجل نزع الولد قال أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن اليهود قوم بول فسلهم عني قبل أن يعلموا إسلامي. فجاءت اليهود فقال النبي صلى الله عليه وسلم أي رجل عبد الله بن سلام فيكم قالوا خيرنا وابن خيرنا وأفضلنا وابن أفضلنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أرأيتم إن أسلم عبد الله بن سلام قالوا أعاذه الله من ذلك فأعاد عليه فقالوا مثل ذلك فخرج إليهم عبد الله فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا شرنا وابن شرنا وتنفسوا وقال هذا كنت أخاف يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن عمرو سمع عبد الهادي عبد الرحمن بن مطعم قال باع شريك لي دراهم في السوق نسيئة فقلت سبحان الله يصلح هذا. صالح صلاح لري يعني نه لري تمام انکاری دی ځکه چې پیسو کې خو په پیسو بدلول دا خو نشي معنا ده
حرام دي يدا بيد. فقال سبحان الله والله لقد بيتها في سوق فما عابه وحد الدراهم او فقرضوا شاعب النبي شابتي. فقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نتبايع هذا البيع فقال ما كان يدا بيد فليس به باس وما كان مسيدا فلا يصلحه والخزيد بن عمر مناسبة دباب شو راتلو سر پیغمبر مبارک خلق تدعوت کو چلا يهوديان تديمان او نور مسلمانان تدا اعمال صالحه وشابه. فانه كان اعظم تجاره فسالت زيد بن ارقم فقال في ثم وقال سفيان وردا فقال قدم علينا النبي صلى الله عليه وسلم المدينه ونحن نتبايع وقال نسيت من المحسن يا بالحج باب اتيان اليهود النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينه هذا صور يهود واما قوله هدنه ابنها اذ تائب. اتنا تسخين عبادت نے توبہ استوا اور سبقینا یعقوب علیہ السلام دے یؤمنون یہودا تلاقیت نسبت لك يهود ورثويها. وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا قرة عن محمد بن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو امن بي 10 الناس يهوديان بما ضروروا البراورينا. وبه قال حدثنا احمد ومحمد بن عبيد الله الغلاني قال حدثنا محمد بن اسامة قال اخبرنا ابو عميس عن قيس بن مسلم عن قول بن شهاب عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة واذا ناس من اليهود يعظمون عاشوراء ويصومونه فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن احق بصومه فامر بصومه. وبه قال حدثني زياد بن ايوب قال حدثنا وزير قال اخبرنا ابو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء فسئلوا عن ذلك فقالوا هذا هو اليوم الذي امر الله به موسى وبني اسرائيل على فرعون ونحن نصومه تعظيما له. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن اولى بموسى منكم ثم امر بصومه. وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عن الزهري قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عبد عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يسلل شعره وكان المشركون يفرقون رؤوسهم وكان اهل الكتاب يسلون رؤوسهم وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب موافقه اهل الكتاب فيما لم يكن فيه شيء. في مدينة ترالل نبي أهل الكتاب وسلم مشابهات راتل فرق رأسه شابه. ثم فرق النبي صلى الله عليه وسلم رأسه. به قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا وزير قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال هم أهل الكتاب كذبوه القرآن شريف في جل تعالى فرمايا جعلوا القرآن عدوين جعلوا القرآن عدوين. قرآن مراد قرآن نہیں مراد فمانا مقروء التوراة مراد ومهل الكتاب جزءوا أجزاء التوراة فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه كنهم النبي السلام دي بس بهو مراد.